ديالها الاخوان ديالي، مع ديالها التسويس في صوت على حساب الريح. المهم هذا هو اللي تبقى مع الجانب الغربي. ويلا شي 5 شهور هذه كان طاح واحد القوس وكان فيها خير، هما كانوا كيصلحوا فيه وعاود زادوا في الوتيره ديالهم. وصراحة عجبوني، انا ملي جيت اليوم ما كنتش متوقع كاع اليوم خدامين، عيد وطني وخدامين على عاطي l'attaque صراحة. أصدقائنا متابعين قناتنا على اليوتيوب، قناة الأسيم جيد، السلام عليكم. جينا هنايا للكورنيش قرب ديال قصر البحر، وبغينا نشوفوا الأشغال في وصلات. ها هما راه خدامين اليوم كاع 20 غشت، اليوم عيد وطني ثورة الملك والشعب، ها هما خدامين صراحة عاطي l'attaque بكل صراحة، ما علينا إلا نحييهم. كما وعدناكم وقت ما جينا هنا ان شاء الله نقربوكم من المشهد، نشاركوا معكم هاد المناظر هادو وهاد المعلومات. مازال غادي نقربوا ان شاء الله، وغادي ندوزو من جهة اخرى ثاني نشوفوا الوصلات. المهم هذا اللي كيبان راه هو بناء مدينة اسفي. ودابا كان فين واقف انا دابا هو الكورنيش الاخير ديال الكورنيش تقريبا. زرت مدينة أسفي وعجبت بها، والفضل يرجع لقناة من أسفي مجيد التي من خلالها تعرفت على معالم المدينة التاريخية وفضاءاتها السياحية الطبيعية والعمرانية في الشريك فيها. معذرة الاخوان ديالي، معذرة على التسويس في الصوت على حساب الريح. المهم هذا هو اللي تبقى مع الجانب الغربي. ويلا شي 5 شهور هذه كان طاح واحد القوس وكان فيها خير، هما كانوا كيصلحوا فيه وعاود زادوا في الوتيره ديالهم. وصراحة عجبوني، انا ملي جيت اليوم ما كنتش متوقع كاع اليوم خدامين، عيد وطني وخدامين على عاطي l'attaque صراحة. هذه هي البلاصة اللي كان فيها القوس اللي طاح كما قلنا تقريبا شي 5 شهور. وحنا غادي نمشيو ان شاء الله للجانب الاخر ناخذ لكم بعض المشاهد. وكل من الناس اللي كيشاهدونا وباقي ما شاركوش في القناة يدعمونا بالمشاركة ديالهم وفعلوا على الكل باش توصلوا مع جديد. كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع القناة وعلى التعليقات الهادفة. هذه هي المعلمة قصر البحر في مدينة اسفي، كيرجع التاريخ ديالها ل 1508 تقريبا، كانوا البرتغاليين. دابا هما باقي كيصلحوا، دابا تا برا كيصلحوا، ولكن اللي كنعصر بزاف هو الجهة اللي موالها البحر. هما جابوا هذيك الكروه الكبيرة هنايا، هذه كتبان، هذه ربما بيديروا هذوك les blocs لا يكونوا في الاخير ديال الكلب. هنايا كنصوروها من برا لان ما مسموحش لينا باش ندخلو، كاين اشغال. كلشي تردم. المهم هاد الحاجز المائي غيدور بقصر البحر كامل كما شفتوا. هذه الاولى بداو بها هنايا حدا سيدي بودان في كان كيعوموا الدراري مريصه اللي داروا الهاجي الكل. المهم كما قلنا اليوم راه عيد وطني، اليوم 20 غشت ثورة الملك والشعب، وخدامين صراحة كنحييهم على هذا، الناس مسؤولين على هذا قطاع، لا من الشركة ولا مسؤولين ديال الدولة، اللهم الله يكون في المستوى ويستافد ساكنة المدينة.